هتسمعنا ايه بقى في القرآن؟ من سورة الزوم. طب المايك بقى وعلي صوتك بقى انت ايه. يلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. ما شاء الله عليك يا يوسف. بصراحة انا مش عايزك مش عايزك تبطل، انا عايزك تكمل. عايزك تقول حاجة تاني. اقرا تاني. ماشي اتفضل. كل حاجة منك حلوة، أي حاجة قولها. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. ما شاء الله عليك يا يوسف. انا عايزك بقى تقول لي انت في سنة كام؟ الصف السادس الابتدائي. ما شاء الله عليك. طب اتكلم في المايك عشان الناس تسمعك، انت مش بتكلمنا. في الصف السادس الابتدائي. ما شاء الله عليك. ازهر ولا عادي؟ الأزهر. طبعا. ما شاء الله عليك. طيب هنرجع لك تاني. استاذ احمد، كنت قلت لي ان انت قارئ ومنشد. منشد اسلامي. ربنا يبارك لك. هتسمعنا ايه بقى؟ هو انشوده في حفظ القرآن. بس بعد اذن حضرتك الاول نتوجه بالشكر فعلا لوالد يوسف. لا ما احنا لازم نشكر والد يوسف واسرة يوسف كلها احتراما وتقديرا لما بذلوا والله في حقه فعلا. ربنا يبارك فيه ويبارك في صوته
ويبارك في عمره يا رب ويجعله ذخر لا للإسلام وفي حاجه والمسلمين يا كمان رب. بتساعده كمان ان هو ازهري أيوة فيعني أزهري، والأزهر ليه راية في العالم الإسلامي طبعا. دايما دايما يا رب. فربنا يبارك فيه ويحفظه من ربنا كل سوء يا رب. يحفظه، وتحية من عندنا من برنامجنا لوالد يوسف. وطبعا نموذج مشرف لكل طلاب الأزهر. زي ما احنا شايفين يوسف ما شاء الله عليه، يعني خطف كل الناس، حتى الناس في الكنترول بيقولوا لي ان يعني ما شاء الله عليه.